بدي السلامة سلامة ترافقك إلك ولمحبينك، وكل عام وانت بخير، وكل شعب مصر وكل الدول العربية وأهلك ومحبينك بخير، والخير ييسر دربك يا مزهر. ربنا يسعدك ويحفظك ويرفع قدرك وإن شاء الله هيك، إن شاء الله الأيام لقدام ترجع. وتشرفت أنا كثير على فكرة بالحديث معك، ونورتني وهيفول وأحلى دكتور، وحديثك مشيق، وأنت مثل هيك اللي بيودع الخير، اللي بيودع الخير أو بيدعم الخير بيرد له ضعفين الخير. هي من ناحية. بحياتك ما تخاف من شيء، إذا مانك بحياتك ما آذي نملة، بس تكون بتود للخير للناس ما تخاف من شيء.